اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم على القناة. نرحبوا بالمشتركين الجدد ونقول لهم قناتكم. كما كنت دائما نتقاسم معكم الوصفات والتدابير والافكار والاشغال اليدوية، اليوم وصلتني امانه من الصين وفورا قلت نتقاسم معكم الفرحة نتاعي ونفتحها معكم، واللي هي الموبايل. Voilà، راه emballé، راه bien emballé. نفتحوه. بسم الله. نبداو بسم الله. هادو les catalogues تاوعو، هذا وشنو؟ ولا هذا اللي يحمي الشاشة. Voilà، هذا اللي نديروه فوق l'afficheur. هذا ثاني وشنو؟ Voilà، anti-choc. مازال ما وصلناش لل portable، يا درا واش نصيبو؟ راه هنايا. Voilà، بسم الله. Voilà، voilà هذه l'arrière، شوفوا كيفاش، شوفوا هذاك ال reflet هايل. شفت في ال noir وشفت في ال bleu، عجبني ال bleu في هذه l'action. Voilà هايلة، surtout في الشمس برا. واش كاين ثاني؟ Épingle، هذه باينة تاع la puce باش تفتحي وديري la puce. وعندنا هذا ال chargeur تاعو. Voilà ال chargeur تاعو. نشعلوه مع بعض. Voilà en or. يعني حتى درت بحث قبل وسقسيت وشفتوا باللي يعني portable مليح يساعدني بزاف، خاصة في التصوير للقناة، malgré راهي قناة صغيرة لكن تهلاو فيها. Bon، بعد ما شفتوه راه Honor 9 X او Honor 9 X من شركة هواوي. نعطيكم بعض المعطيات ربما تحبوا تشرو تكون عندكم فكرة. بالنسبة لل site، هو site AliExpress ومن الصين. السعر نتاعو 30,000 دينار جزائري، اي ما يعادل 140 اورو، يعني 3 ملايين. تصرفي ال devise تاعك وتفرسيه. كيفاش تشريه؟ لازم يكون عندك carte Visa. الا ما عندكش انتي شوفي مع انسان تاع ثقة هو اللي يجيبه لك، تفرسيه في ال compte تاعو ويجيبوه لك. المدة استغرقت 22 يوم، ماشي بزاف، مع راكم تعرفوا تشوفوا كورونا وكامل راهي شوية، يعني راه الحمد لله وصل. كما قلت لكم وصلني في 22 يوم، وكاين اللي كثر وصلوا حتى 3 اشهر ولا اكثر، mais الحمد لله المدة يعني نوعا ما قصيرة، ماهيش طويلة بزاف. حاجة solide، حاجة شابه. اللي حبت تشري ما تراطيش، اشريه وما تخافيش. انا شريته للقناة باش ندير تصوير. Bon، هذا هو واش قلنا، يعني ال site حاجة confiance اللي تشري من عنده. AliExpress. والشركة هواوي غنية عن كل تعريف، يعني ما رانيش ندير لها في publicité، هذه حاجة باينة. حبيت نفيدكم فقط ونقسم معكم الفرحة نتاعي ودامت الافراح، وان شاء الله نتمنى كل وحده عندها حاجة في قلبها ان شاء الله تنالها. اترككم في رعاية الله وحفظه.